درت لكم concours خفيف ظريف. En premier تربحوا معايا غدوه ان شاء الله le tirage. عندكم 24 ساعة في يدكم باش تربحوا smartphone الاخر تاع Infinix، le dernier حبيبتي، غير ما داروا le lancement. هذه la première gagnante. La deuxième gagnante، تبعوني مليح، راح تربح les déos crème plusieurs senteurs من عند la marque Bioness. هاملك كاع ديهم هادو حبيبتي. نزيد لك تانيت، راح تربحي معايا تاني un sac complet معمر ب les produits تاع سيلاني اللي تحبيهم، les masques، كلش شا تبغي كاين هنا تاع سيلاني. Et نجيكم اخيرا، جبت لكم une gamme complète، shampoing، après-shampoing، sérum، هذاك بديل الزيت، كلش من عند la marque Unibel Paris Viola. كرطونه اختي تشد لك 3 شهور ولا اكثر، 6 شهور déjà، معمره من كلش، كلش فيها زوج زوج زوج، voilà.